انهار سعر الصرف الأسبوع الماضي بعد ما طحشت المصارف على السوق السوداء واشترت كميات من الدولارات. بس الأخطر من تدهور سعر الليرة هو تأثير هالعملية على القطاع المصرفي نفسه وأموال المودعين فيه، وتأثيره على اللي بقي من الاقتصاد اللبناني. ب 27 آب 2020 طلع مصرف لبنان تعميم رقمه 154 عطى المصارف فيه مهلة لنهاية شهر شباط لتكون السيولة بالعملات الأجنبية بنسبة 3% من الودائع الموجودة عندها بالعملات الأجنبية. قبل ما يخلص آخر الشهر ركضت المصارف تشفط دولارات من السوق بطريقتين. واحد، الصرافين عطيت الصرافين شيكات دولار مقابل دولارات نقدية بتساوي أقل من 30% من قيمة الشيك الأساسية. 2، المقترضين قدمت بعض المصارف للزباين المقترضين منها عروض بتسديد القروض مع حسومات بتوصل لتلتين قيمة القرض مقابل انهم يسددوا الدين بالدولار النقدي. شفط الدولارات بهالطريقة بيأثر سلبا على الاقتصاد. اولا وقت بيزيد شح الدولارات بالسوق بيزيد سعرها تلقائيا. ثانيا بتزيد عمليات بيع الشيكات من حجم الدولار يلي رح يرجع ينسحب بالليرة بحسب سعر المنصة، ورح تتحول هالليرات حكما لطلب على الدولار اما للادخار بالبيوت او للاستيراد، والنتيجة المزيد من الارتفاع بسعر الصرف. ثالثاً، مع دخول المصارف بهالعمليات وقف جزء كبير من الصرافين عن بيع الدولارات للمواطنين والتجار، لأنه قدرت المصارف على المضاربة أقوى للحصول على الدولارات، فحد هالشي من حجم الادخار وحجم الاستيراد بالبلد. أدوية البنش انفقدت، باراسيتامول اللي هو البانادول اللي هو الدواء الوحيد للحرارة وللأوجاع انفقد. هالسلوك مضر للقطاع المصرفي وحقوق المودعين مش بس للاقتصاد المحلي. المشكلة إنه كان الهدف المعلن من تعميم مصرف لبنان إنه تزيد سيولة المصارف لتكون قادرة بيوم من الأيام ترجع حقوق المودعين. عملنا هالتعميم بطريقة إنه ما هالمخاطر اللي عم يحكوا عنها واللي هي صحيحة تكون لها آثار أقل بكتير. بس مع بيع شيكات الدولار والتخلص من القروض عم بتزيد التزامات المصارف للمودعين بالعملات الأجنبية بدل ما تقل، مقابل الحصول على كمية محدودة من الدولارات النقدية. بدل ما يضخوا أصحاب المصارف دولاراتهم اللي موجودة برا واللي أصلاً كسبوها من أرباح الهندسات المالية ويجيبوها على النظام المصرفي لينقذوا مصارفهم، عم بيستنفذوا الدولارات الموجودة داخل البلد. بغياب أي تدخل من حاكم مصرف لبنان أو لجنة الرقابة على المصارف، عم بيتحول التعميم 154 لوسيلة لتدفع الناس ثمن الأزمة مرة تانية. انهيار أكبر للليرة وفقدان سلع من السوق وصعوبة أكتر وأكتر لتسديد أموال المودعين.